الحمد لله الذي رزق العباد قوة لدحض الباطل، والصلاة والسلام على أفضل العرب والعجم الذي قام بدحض الباطل والخرافات، وعلى آله وأصحابه الذين هاجروا إلى الحبشة أولا وإلى المدينة ثانيا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله صدق الله العظيم. رئيس الحفلة الميمونة والمستمعين الكرام، أريد أن أتحدث اليوم حول الموضوع حلم إقبال وباكستان في العصر الحاضر. رئيس الحفلة مفكر العصر العلامة محمد إقبال رحمه الله تعالى، بعد مشاهدة القرن ال19 يحلم في بداية القرن ال20 ويسأل ربه عن تعبير هذا الحلم. اللهم امنح شباب هذه البلاد الشجاعة أن يؤسسوا لأنفسهم دولة منفصلة ومركزا منفصلة وبلدا منفصلا. كان الحلم زار الحديقة، كان الحلم وجعل الناس هنا على قدم المساواة مع البلدان المتقدمة. كان الحلم جعل الأمهات والأخوات والبنات عفيفات مثل فاطمة الزهراء وسمية. لقد كان الحلم أن نقيم شباب هذه الأمة على طريق التقدم، وكان الحلم رياسة ودولة وبلدا. وحيثما ينتمي الفكر إلى محمد فإن الفلسفة تنتمي أيضا إلى محمد. أينما كانت عقيدة محمد وتفكر محمد والأمة أيضا لمحمد. لذلك وأذكرة الأرض ذلك اليوم أيضا تحقق حلم إقبال. أحبتي في الله، قدم الشعب القرار في 23 من مارس سنة 1940 للميلاد، وهو ما لم يكن حلا حقا، لكن المسلمين كانوا يقدمون رغباتهم وتطلعاتهم إلى الله تعالى، وكانوا يقولون إن المسلمين ليسوا مقيدين بالقلب، بل الأشياء الجامدة والنباتات والحيوانات مرتبطة بالقلب. والله حققوا هذا الحلم. في 14 من أغسطس هاجر أكثر من 10 ملايين مسلما، و5 ملايين منهم استشهد، حوالي 5 ملايين منهم تدوس على مؤامرات البريطانيين وتسليم تفكير واحد لقومية هندس لأنباج جنجا. أصبح تعبير حلم قائدي ومحسني علامة محمد إقبال فائزا يدخلون الوجود الحقيقي لباكستان. رئيس الحفلة، نحن نرى اليوم الباكستان الجمهورية الإسلامية بعد 70 عاما يبكي القلب بدموع الدم بمجرد أن يرى الصورة الحقيقية والعملية. يأتي الكبد إلى الفم. أين هو التصور؟ أين هو التفكير؟ أين هو الحلم العظيم؟ هل أراد قائدي ومحسني علامة محمد إقبال أن يصنع مثل هذه باكستان؟ رئيس الحفلة، عدم الاستقرار الإرهابي وبكرة القتل المستهدف، الحكم الأعمى للخروج على القانون. مثلث السياسة يدور حول 3 عائلات: قيمة القضية الوطنية الصغيرة إلى أقصى حد، سياسات جلب الحروب الأمريكية إلى حدودنا، إصدار التصاريح الحكومية للمنظمات غير الحكومية الخارجية، إطلاق العنان اللغة الدينية والتقليد، ضم ابنة أمة عافية صديقي إلى الكفار بأمر من أمريكا. هذه هي الحقائق المفجعة لباكستان اليوم. سعادتنا لا أحد آخر مسؤول عنه ولا أحد يتحمل اللوم. نحن نفجر مساكننا بأيدينا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمين.